السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الثانوية العامة، معكم مستر أحمد الفتى من مدرسة محمد مكاوي يعقوب للغات بأسوان. النهاردة إن شاء الله في الفيديو ده هنعمل مراجعة على الجرامر بتاع يونت 1، وبعد كده هناخد مجموعة اكسرسايز شاملة على الجرامر بتاع يونت 1 ده. نبدأ بالأول بالشرح أو مراجعة سريعة لجرامر يونت 1. نشوف كده جرامر يونت 1. أول حاجة، أول جزئيات جرامر يونت 1 اللي هو زمن الباست سيمبل. نشوف الباست سيمبل، أهم حاجة في المراجعة عندي أعرف الاستخدامات، the usage of the past simple. نبدأ نشوف أول استخدام هو completed actions in the past. completed actions in the past، يعني إيه completed actions in the past؟ أحداث منتهية مكتملة في الماضي. ونشوف الجمل هنا. the phone rang a few minutes ago. فعل rang في الباست. he did the homework yesterday. did في الباست. they visited us last week. جمل في الباست simple. عندي هنا completed actions in the past at a certain time in the past. certain time هنا في number 1 a few minutes ago. الجملة الثانية yesterday. بعد كده last week. last week دي الكلمات الدالة على past simple. ده الاستخدام الأول. نشوف الاستخدام الثاني. الاستخدام الثاني series of completed actions in the past. series of completed actions in the past، يعني سلسلة من الأحداث مكتملة في الماضي. سلسلة من الأحداث المكتملة في الماضي. يبقى عندي في سلسلة من الأحداث. he chopped the onions, boiled the water and cooked the chicken. يبقى دي مجموعة، دي سلسلة أحداث مكتملة في الماضي. الاستخدام الثالث finished actions. finished actions that happened over a period of time in the past، يعني أحداث منتهية في الماضي، والأحداث دي كانت قائمة في فترة معينة لفترة معينة. بنستخدم معاها دايما في كلمة for أو all. نشوف الجملة الأولى هنا متكلم عليها هنا. she number 1 she lived. الجملة she lived in England for 6 years. يبقى عندي هنا for 6 years، يبقى حدث كان قائم في الماضي لمدة معينة. she lived in England for 6 years. طبعا في بعض الناس بيقول لك ان الجملة دي مش مظبوطة. في ناس بتعتقد ان for بتستخدم مع البريزنت بيرفكت بس. لا، for ممكن تستخدم مع كل الأزمنة، يبقى المعنى مختلف. طب هنا لما نحط جملة في البريزنت بيرفكت she lived for 6 years، she lived in England for 6 years. نشوف جملة هنا زيها بالظبط تاني فين في البريزنت بيرفكت. لما نقول هنا she has lived in England for 6 years. طبعا الجملتين correct sentences. These two sentences are correct, but they have different meaning. She lived in England for 6 years. This is a sentence in the past. It means she no longer lives in England. يعني هنا finished action مش موجود. She no longer lived، دي معناها الجملة كده، دي معناها she no longer، لم تعد، she no longer lives in England. لكن بالنسبة للجملة الثانية في البريزنت بيرفكت، طبعا هنا for، لما نستخدم for مع البريزنت بيرفكت this means that the action began in the past and continues to the present. يعني الحدث بدأ وما زال مستمر. في الجملة الثانية هنا she has lived in England for 6 years، دي معناها ايه الجملة دي؟ she is still living in England. يبقى ده الفرق ما بين الجملتين. ده الفرق هنا ما بين الجملتين. يبقى هنا again she lived in England for 6 years. ده finished action عشان الجملة في الباست هنا. بما ان الجملة في الباست simple يبقى ده ايه ده؟ الجملة هنا في الباست simple
she lived مع هنا for يبقى ده ايه finished action يعني she no longer lives in England. اما في الجمله الثانيه present perfect she has lived in England for 6 years بمعنى she's still living in England. And present perfect مع for means that the action began in the past and continues to the present. حدث بدأ في الماضي وما زال مستمر. طيب example تاني نفس الكلام برضو I stayed at the station for 20 minutes. نفس الكلام finished action and she no longer stays in the station. She left the station. هنا الجملة دي بمعنى ايه؟ الجملة دي بمعنى she left the station. دي هنا بمعنى she left the station. دي في الباست سيمبل يبقى الحدث منتهي هنا بالرغم فيه فور. طيب لما نقول she has stayed at the station for 20 minutes. دي هنا في present perfect بمعنى دي بمعنى ايه الجملة هنا the action began in the past and the action began in the past and continues to the present. بمعنى she is still at the station. تمام ده الفرق بين الاثنين. نفس الكلام I studied English for 10 years. I studied English for 10 years and I finished studying بمعنى I finished studying. I finished studying. لكن لما أقول I have studied English for 10 years بمعنى I'm still studying English. I haven't finished. معنا حاجة اسمها the past habits. حاجة اسمها إيه؟ the past habits. past habits اللي هي عادات في الماضي. habits in the past. أول حاجة نشوف الإكزامبل قدامي كده. he often أو always أو usually أو sometimes never seldom. بعد كده عندي verb في الباست. الفيرب في الباست اللي هو ايه play football when he was young. he often always يبقى هنا بنستخدم كل الادفيربس اوف frequency اللي هي the verbs the keywords الكلمات اللي هي بتاعت البريزنت سيمبل نفسها هي ممكن نستخدمها في الباست سيمبل هنا عشان نعمل بيها ايه past habits to express past habits. بتيجي السبجكت الاول بنبدا بالسبجكت هي او شي it I, we, you, they. بعد كده أي كلمة من الكلمات بتاعت الادفيربس اوف frequency. بعد كده الفيرب يكون في الباست سيمبل. يبقى كده أنا بتكلم على إيه؟ أنا بقول he often played football when he was young. بمعنى it was his habit to play football when he was young. أو بمعنى he used to play football when he was young. نشوف القاعدة بتاعتها يبقى إن السبجكت ببدأ بإيه؟ subject. بعد السبجكت adverb of frequency والadverbs of frequency اللي هي sometimes وoften usually never seldom دي كلها اسمها adverbs of frequency. وبعد كده عندي الفيرب في الباست سيمبل زي اللي هو ايه played هنا اللي هو ايه played. يبقى كده بنتكلم على اول حاجه how to express past habits or how to express habits that happened in the past. example subject استخدام تاني للهابتس او طريقه تانية لاستخدام لعمل الهابتس in the past لعمل العادات في الماضي. نبدأ بسبجكت واحنا عرفنا يعني ايه سبجكت هو الفاعل I, we, you, they plus used to plus infinitive. الانفينيتيف عندي الافعال نوعين طبعا action verbs او state verbs. يعني اي فعل في الباست اي فعل في الانفينيتيف بيجي بعد ايه بعد used to. يبقى subject used to plus infinitive. لما اقول he used to play football play ده هنا نسميه action verb. play ده عبارة عن ايه؟ يبقى play ده عبارة عن action verb. تمام؟ طيب بعد كده لما اقول هنا he used to like infinitive. like ده بنسميه ايه؟ like ده بنسميه state verb. يعني فعل دل على حالة. play ده فعل حركة. فعل دل على الحركة. اما like فعل دل على الحالة. انا ممكن استخدم الاثنين بعد used to.
وهنا بنستخدم used to plus infinitive بمعنى it was my habit. بتكلم عن عادات في الماضي مش موجودة. He used to play tennis بمعنى he no longer plays tennis. He no longer plays tennis. He used to like, he no longer likes playing tennis. هذا المعنى كده. طيب نكمل هنا. ممكن نستخدم subject plus would plus infinitive. وهنا would بمعنى اعتاد أن. subject plus would plus infinitive. would هنا بيكون بمعنى اعتاد أن، يعني حاجة زي used to، ولكن بيجي بعديها لازم action verbs only. الاكشن verbs بس بتيجي بعديها. يعني بنستخدم بعد would action verbs، ما بنستخدمش state verbs اللي هي الافعال الدالة على الحال. يعني الاكزامبل هنا he would play football. هنا play يعتبر ده يعتبر action verb. play يعتبر ايه؟ action verb. يعني ما اقدرش استخدم state verb هنا بعد would. بس هنا would بمعنى ايه؟ بمعنى اعتاد ان، لان would ليها معاني تاني. طيب يبقى انا هنا كده ما ينفعش اقول مثلا، he would like to play tennis when he was young. He would like to play tennis when he was young. دي كده جملة مش سليمة. ليه الجملة مش سليمة هنا؟ لأن أنا هنا مستخدم بعد الفعل. he would like to play tennis. إن أنا عندي هنا play like ده عبارة عن إيه؟ عن state verb من الأفعال الدالة على الحالة. like state verb هنا. like الفعل like state verb، فمش هينفع بعد would، لأن would هنا بمعنى اعتاد أن. would هنا بمعنى إيه؟ اعتاد أن، فكده مش طيب يجي بعض الطلبة يقول لي مستر طب أنا ممكن نقول I would like some water please. I would like some water. يعني الجملة دي غلط. لا هنا الجملة مش غلط، لأن would like بمعنى want. would like على بعضيها بمعنى إيه؟ want. لكن فوق الجملة دي غلط، لأن would like هنا بمعنى used to. مش هينفع نجيب بعديها would هنا بمعنى used to بمعنى اعتاد أن، فمش هينفع نجيب بعديها state verb. لكن would like على بعضيها هنا بمعنى اعتاد، بمعنى want. I would like some water. نكمل كده. طيب نشوف هنا أنا بستخدم اللي بتكلم عن الهابتس مرة تانية. ببدأ بالإكسبريشن it was. it was. بعد كده بستخدم possessive adjectives اللي هي دي الضمائر الصفات الملكية دي كلها اسمها possessive adjectives. it was, my, his, her, our, your, their. habit to infinitive. it was my habit to, it was his habit to, it was her habit to, and so on. وكمل. هذا الإكزامبل it was. بتكلم كده الإكزامبل أهي it was، واستخدمت his هنا عبارة عن possessive adjective، صفة ملكية. his هنا عبارة عن صفة ملكية. بعد كده إيه؟ habit to. it was his habit to play. دي الستراكشر. it was his habit to play football. نكمل الكلمات الدالة على past. habit in the past. this is a habit in the past. ده بالنسبة للpast simple. نتكلم عن past continuous. past continuous الستراكشر subject plus was or were plus verb ing. كله كلام قديم وكلام معروف. subject plus was or were plus verb ing. عندي أهم حاجة الاستخدام هنا اليوسج. من خلال الجمل هنبتدي نبين الاستخدام. نشوف الجملة الأولى هنا number 1. she was doing her homework from 6 o'clock to 8 o'clock yesterday. she was doing her homework from 6 o'clock to 8 o'clock yesterday. هنا past continuous طبعا we use the past continuous to talk about an action that continued in the past for a period of time. يبقى الحدث تم في الماضي، والحدث تم في الماضي
واستمر فترة معينة. وطبعا شايفين هنا for a period of time, continued for a period of time from 6 o'clock to 8 o'clock. يبقى from 6 o'clock من 6 o'clock ل 8 o'clock. امتى؟ yesterday في الماضي. يبقى حدث استمر فترة في الماضي. an action that continued for a period of time in the past. الحدث الثاني الاستخدام الثاني ناخد الاكزامبل الاول، ومن خلال الاكزامبل نشوف الاستخدام. She was doing her work at 6 o'clock yesterday. She was doing her homework at 6 o'clock yesterday. يعني هنا at 6 o'clock. 6 o'clock دي نقطة زمنية في الماضي. 6 o'clock. يبقى هنا دي نقطة زمنية في الماضي اللي هي 6 o'clock. فهنا الحدث بيبقى بدأ قبل 6 o'clock وانتهى بعد 6 o'clock. يعني 6 o'clock دي تعتبر نقطة الاستغراق بتاعت الحدث. زي ما بقول ايه actions that was in progress at a certain time in the past. يبقى we use the past continuous to talk about an action that was in progress at a certain time in the past. الحدث كان في حالة استغراق أو حالة استمرار عند نقطة زمنية معينة. النقطة الزمنية المعينة اللي هنا موجودة اللي هي ايه 6 o'clock. فهنا الأكشن بتاعك بدأ قبل 6 o'clock وانتهى بعد 6 o'clock. يعني 6 o'clock دي تعتبر نقطة الاستغراق بتاعت الحدث. Number 3, while she was doing her work the light went off. أنا بجيب الإكزامبل، ومن خلال الإكزامبل هنستخدم نشوف بيتكلم على إيه هنا، نشوف الاستخدام نفسه. طبعا هنا while she was doing her work the light went off. أنا عندي two actions هنا. We have two actions. She was doing her homework. She was doing her homework. والأكشن الثاني the light went off. The light went off. فهنا عندي في long action وفي sudden action. أنا عندي هنا long action و sudden action. She was doing her work ده هنسميه long action. ده ايه ده؟ long action. حدث كان مستمر، حدث أخذ وقت يعني. وبعد كده عندي بيقطعوا sudden action. يعني ايه sudden action؟ يعني حدث مفاجئ. يبقى عندي a sudden action اللي هو went off cut a long action in the past. يعني حدث مفاجئ بيقطع حدث طويل أو حدث كان فيه استمرارية في الماضي. أهو يبقى عندي هنا went off بعد كده was doing her home. يبقى ايه الفرق ما بين الباست؟ ايه الفرق كده ما بين الباست سيمبل مع الباست كونتينيوس؟ الباست سيمبل بيمثل sudden action، باست كونتينيوس long action. وبنستخدم معاه الروابط while و as و just as، وبيكون بعدين زي ما احنا عارفين شوفوا القاعده while و as و just as بيكون بعديهم ايه past continuous زي ما احنا شايفين، وبعدين ايه past continuous، وبعد كده الباست سيمبل. وايه الفرق ما بين الباست كونتينيوس؟ الباست كونتينيوس اسمه لونج اكشن، والباست سيمبل اسمه ايه سادن اكشن، حدث مفاجئ. طيب يبقى هنا ده الاستخدام ده ممكن نقول ايه الاستخدام ده a sudden action cut a long action in the past. طيب نتكلم على ممكن يبقى two long actions. الاكزامبل ناخد الاكزامبل الاول. انا عندي هنا while، عندي while نفس الكلام سوري، عندي while بتبقى موجوده في النص، بيبقى قبليها sudden action اللي هو الباست سيمبل went off، وبعديها الباست continuous، بعديها الباست continuous. يبقى برضه في الحاله دي نفس الكلام، الباست سيمبل sudden action والباست continuous long action. حدث مفاجئ اللي هو الماضي البسيط ده حدث مفاجئ، والماضي المستمر ده حدث طويل، حدث اخذ وقت. طيب يبقى عندي while في النص هنا ومعها as و just as، دول بمعنى بينما. while و as و just as بيجي قبليهم past simple اللي هو sudden action اللي هو went، وبعديهم past continuous اللي هو were studying اللي هو long action. طيب نكمل نشوف الاكزامبل نمبر 4. من خلال الاكزامبل نشوف الاستخدام. While she was doing her work, her sister was watching TV. While she was doing her work, her sister was watching TV.
عندي انا هنا while جبنا بعديها جملتين في الباست كونتينيوس. الجمله الاولى اهي she was doing her work the past continuous، والجمله الثانيه her sister was watching TV. while she was doing her work her sister was watching TV. جملتين في الباست كونتينيوس. ده ايه معناها؟ ان عندي two long actions، two simultaneous actions، two actions that happened in the past at the same time. Two actions, two simultaneous actions happening in the past at the same time. يبقى الحدثين بيتموا في نفس الوقت. long action long action. two long actions دول حصلوا في نفس التوقيت at the same time. two simultaneous actions. طب ليه انا ما استخدمتش الباست سيمبل هنا؟ برغم انا متعود ان وايل بعديها باست كونتينيوس بعد كده باست سيمبل، لان هنا مفيش sudden action، مفيش حدث مفاجئ. لو في حدث مفاجئ كان يبقى في الباست سيمبل. اكزامبل الثاني while he was reading the novel I was watching TV. نفس الكلام، حدثين مختلفين، حدثين بيحصلوا في نفس التوقيت، و two different subjects. هنا عندي two different subjects كمان يبينوا اكتر ان الحدثين بيتم في نفس التوقيت ومفيش حدث مفاجئ. هذه الجمله الثانيه I was watching TV. يبقى عندي هنا القاعده الثانيه ممكن ناخدها من الحته دي while و as just as when. ممكن تستخدم while او as او just as او when بعديهم past continuous والجمله الثانيه past continuous، والاثنين two long actions حدثين بيحصلوا في نفس التوقيت في الباست. طيب نكمل كده. نشوف هنا when we were going back home when we were going back home when a beggar stopped us. when هنا مسبوقة بالpast continuous. we were going home past continuous long action بعديها past simple. الpast simple هنا يعتبر sudden action حدث مفاجئ. يبقى هنا مرة تانية هنا ده هنا long action وهنا ده sudden action. يبقى أنا عندي الباست سيمبل الحدث أي حدث مفاجئ بديله باست سيمبل، والحدث الطويل بديله باست كونتينيوس. example تاني he was watching TV while his brother was eating chocolate. مرة تانية he was watching TV while his brother was eating chocolate. past continuous. وهنا past continuous. past continuous past continuous. two long actions هنا two long actions. طيب نشوف هنا while و as و just as و when ممكن يبقى قبليهم past continuous وبعديهم past continuous برضه. past continuous يبقى بعديهم لما يكون ايه long actions. past simple يبقى sudden action حدث مفاجئ. while he was staying أو while staying دي نقطة جديدة in China he learned about the Chinese culture. يبقى مرة تانية while جايبين بعديها هنا هنجيب بعديها جملة كاملة في الباست كونتينيوس. دي كده نقطة قديمة أخدناها اتعاملنا معاها شفناها. while he was staying in China. هنسيب الجزء دلوقتي ده هنسيبه، احنا دلوقتي عايزين ناخد يبقى while he was staying in China he learned past simple about the Chinese culture. أنا هنا ممكن نستخدم بعد while verb ing على طول، يعني بعد while ممكن نستخدم verb ing اللي شايفين هنا. يبقى لكن لو في subject يبقى subject was were plus verb ing، لكن لو مفيش subject يبقى while plus verb ing. يبقى هنا no subject verb agreement، يبقى هنا اسمها تحولت لفريز. يبقى while he was staying يبقى while staying، يعني ممكن نستخدم بعد while verb ing. while eating while writing while doing the homework the light went off. while playing football it started to rain.
وهكذا. يعني هنا while بعديها subject plus was a verb plus verb ing. هنا في الحالة دي equal while plus verb ing. while plus verb ing. while plus verb ing. during، نشوف هنا during his stay. during بمعنى في أثناء أو في خلال. during، أو ممكن أمريكا نطقها during his stay in China he learned about the Chinese culture. يبقى إذن during plus now. during بنستخدم during plus now. طيب ندخل بعد كده على زمن الباست بيرفكت. الباست بيرفكت نشوف بيتكون من ايه الباست بيرفكت. اهو نتكلم على باست بيرفكت. باست بيرفكت بيتكون من subject والماضي التام plus had plus past participle. example subject plus had plus past participle. He had watched TV. He had watched TV. He had watched TV. الاستخدامات اللي هي أهم حاجة عندي هنا. ناخد الإكزامبل ومن خلال الإكزامبل نشرح الاستخدام. نشوف الإكزامبل نمبر 1. شوف مجموعة إكزامبلز. He passed because he had studied. أنا عندي هنا two verbs. passed في الباست simple و had studied ده في الباست perfect. again أنا عندي two verbs هنا. يبقى هنا past و had studied. طيب ايه الفرق؟ هنا الباست بيرفكت والباست سمبل. انا بستخدم الباست بيرفكت مع الباست سمبل. يبقى هنا الباست بيرفكت ده هنا بنسميه الفيرست اكشن. باست بيرفكت يبقى ايه ده فيرست ايه اكشن. يبقى ده الحدث اللي كان في الاول. والباست سمبل ده سكند اكشن. سكند اكشن. وهو ده الفرق ما بين الباست بيرفكت والباست سمبل. يبقى الباست بيرفكت لما يكون حدثين حصلوا في الماضي، الحدث الأول بيكون في الباست بيرفكت والحدث الثاني بيكون في الباست سمبل. يعني إذا إحنا هنا we use the past perfect. We use the past perfect when we have two actions that happened in the past. The first action must be used in the past perfect and the second action must be used in the past simple. يبقى ده الفرق. حدثين في الماضي، الحدث اللي هو حصل الحدث اللي حصل الاول بيكون في الباست بيرفكت. الحدث اللي حصل الثاني بيكون باست سمبل. لما نبص على الاكزامبلز هنا شوف الاكزامبل ده. when I reached the station the train left. هنا الجملتين في الباست سمبل زي ما احنا شايفين reached و left. طيب هنا يقول لك I caught the train. ان هو هنا يعتبر وصل المحطة في نفس التوقيت اللي مشي فيه القطر. when I reached the station the train left. الاثنين جملتين في الباست سمبل، فالاثنين ايه happening at the same time. يعني هنا نقدر نقول he caught the train. I caught the train. طب الجملة الثانية reached. الجملة الثانية reached وهنا the train had left. فين الفيرست اكشن هنا؟ الفيرست اكشن اللي هو had left. يبقى had left ده هنا فيرست اكشن، ده فيرست. reached ده سكند. طب انا اعرف ازاي الفيرست من السكند؟ الفيرست من السكند نعرفه ان الفيرست اكشن بيكون في الباست بيرفكت. يبقى اذا هنا الترين يبقى فيرست the train had left. then I reached the station. What's the result? The result is that I missed it. I missed the train. طيب نشوف هنا الاكزامبل بعد كده. when the train left. نفس الكلام هنا. when the train left. when the train left يبقى left the past simple. I had reached the station. I had reached the station. يبقى هنا ايه الفرق؟ had reached. يبقى ايه الفرق ما بين left و had reached؟ يبقى هنا left ده
first. سوري had reached ده ايه first و left second. يبقى first action past period. يعني ايه النتيجة هنا؟ ايه what's the result when the train left? When the train left I had reached. يعني معناها I caught or I missed the train. طبعا I caught the train. I caught the train لأن ده first action. طيب يبقى ده احنا بدأنا بالاستخدام الأول. الاستخدام الأول الباست بيرفكت نلخصه كده بسريع كده. يبقى two actions that happened in the past. The first action is in the past perfect and the second action is in the past simple. حدثين حصلوا في الماضي. الحدث الأول past perfect والحدث الثاني past simple. شوف الاستخدام الثاني. عندي هنا he had finished his work by 7 o'clock yesterday. طبعا في الاستخدام الاول اللي اتكلمت عليه انا كان بيبقى فيه two actions. يبقى التو اكشنز بيكونوا هنا في الباست. هنا عندي فيه اكشن only one action. الاكشن هنا بيبقى حصل قبل توقيت معين في الماضي. يبقى a certain action in the past that happened before at a certain time in the past. تاني يبقى هنا ايه الاستخدام ده؟ عشان فيه وتلاقي معاه كلمة باي وبعد باي بنجيب certain time in the past by 7 o'clock yesterday. certain time in the past. يبقى عندي باي ومع باي في certain time in the past by 7 o'clock. يبقى هنا الاستخدام هنا هنقول ازاي ايه؟ هنقول ايه الاستخدام ده؟ الاستخدام ده نكتبه هنا. يبقى هنا an action that happened before a certain time in the past. وبيبقى لازم معايا فيه كلمة ايه؟ by or before. ممكن يبقى فيه by or before. رقم 3 number 3 she had finished painting the flat before the wedding day. نفس الكلام هنا برضو في عندي by يبقى هنا في finished action في present perfect had finished وفي هنا by the wedding day. يبقى هنا برضو حدث منتهي في الماضي قبل مناسبة معينة. يبقى نفس الكلام. يبقى هنا نفس الكلام هنا هنقول an action that happened before a certain event in the past. بدل time هخليه ايه؟ event in the past. يبقى هنا the wedding day ده اسمه ايه؟ نقول عليه event. لكن هنا 7 o'clock بنقول عليها certain time in the past. يبقى 7 o'clock بنقول عليها ايه؟ certain time in the past. لكن هنا wedding day بنقول عليها ايه؟ event in the past. يبقى دي المجموعة. ولذلك هنا أهم الكلمات هنا من ضمن الكلمات المهمة اللي بنستخدمها مع past perfect اللي هي by plus a period of time أو by plus a certain time in the past. زي by مع مدة في الماضي زي by 8 o'clock yesterday or by 10 last night. دي بنستخدمها الكلمات دي مع past perfect. الكلمات دي كلها بنستخدمها مع past perfect أهو. طيب نيجي هنا في عندي مجموعة روابط. هنا هنتكلم عن مجموعة الروابط اللي بنستخدمها مع past perfect اللي بيكون فيه two actions. نرجع الموضوع two actions مرة ثانية نشوف الروابط بتاعته. نشوف أول حاجة عندي هنا الروابط after اللي هي conjunctions هنا اسمها time conjunctions روابط زمنية في الماضي. after as soon as the moment. بيجي بعديها past perfect اللي هو بيكون الفيرست اكشن. بعد كده الباست سمبل اللي هو بيكون السكند اكشن. example as soon as I had finished one story I started the next one. as soon as we can use after or the moment. ممكن نقول after I had finished one story I started the next one. طيب هنا after ممكن نستخدم بعدها verb ing after
ممكن نستخدم بعديها verb ing، بس نستخدم verb ing بشرط ما يكونش فيه subject. مش هيكون فيه subject زي هنا. يعني هنا after مع verb ing، بعد الverb ing مش هنجيب subject. يعني after swimming، بعد كده الجملة الثانية في الباست simple after swimming for a long time. طب هل ينفع نستخدم as soon as و the moment زيها ونجيب بعديها verb ing؟ طبعا لا. يبقى انا بستخدم after بس اللي هي بعديها verb ing، لكن as soon as و the moment هنا يعتبر في نقطة اختلاف بينهم. يعني هنا في وجه شبه ما بين after و as soon as و the moment، ان اللي بيجي بعديهم past perfect. وايه وجه الاختلاف ما بين after من ناحية و as soon as و the moment من ناحية؟ ان after بيجي بعديها verb ing بشرط ما يكونش فيه subject. هنا هتعتبر اسمها هنا phrase after plus verb ing، او after having plus past participle. after having plus past participle. Example: after swimming for a long time he took a rest to be able to continue. طيب ايه هنا بعد after؟ ممكن after نجيب بعديها noun after the accident. يبقى هنا after جبت بعديها ايه؟ noun. He wasn't able to move. After the accident he wasn't able to move. طيب يبقى هنا after ممكن بعديها verb ing او نجيب بعديها noun. طب هل ينفع as soon as و the moment نجيب بعديهم noun زي كده هنا اهو؟ لا طبعا. طيب expression تاني مع after ممكن expression تاني هنا having done the shopping she came home. يبقى هنا having plus past participle. انا ببدأ having plus past participle كده بحل مكان after she had done. after she had done the shopping she came home. يبقى انا ممكن الغي after، نشيل after، نشوف الجملة هنا نكتب كده هنا اساس الجملة after she had done the shopping بكمل الجملة. فهنا انا ممكن هنا نشيل after، هنيجي after she يبقى هنشيل after she. تمام. وهاد نخليها infinitive، نخليها having هنا. هاد نحولها لايه؟ having. يبقى انا ممكن نستبدل after والسبجكت ونبدا ب having done او having plus past participle. having plus past participle بعد كده الجمله الثانيه في الباست simple. الجمله الثانيه تبقى فين؟ في الباست simple. يبقى having done the shopping she came home. نكمل بعد كده before by the time. before و by the time الروابط دي يجي بعديها past simple اللي هو second action، وبعد كده الباست perfect. الباست perfect اللي هو second action، الفيرست action. تمام. before ادي الباست simple اهو. before they declared past simple. Before they declared in public they had consulted the legal committee. had consulted past perfect. ده هنا ايه؟ past perfect. had consulted past perfect. يبقى انا عندي هنا اهو before before ممكن استخدم مكانها by the time past simple. تمام. before verb ing ممكن نجيب بعد before verb ing. طب هل ينفع نجيب بعد by the time verb ing؟ لا. يبقى هنا وجه تشابه وجه اختلاف. هنا وجه شبه ان هما الاثنين before by the time بعدين past simple. وجه الاختلاف ان before بس مش by the time يجي بعديها verb ing، يجي بعديها verb ايه؟ verb ing او noun. يجي بعديها verb ing او noun، والجمله الثانيه تبقى past perfect. يبقى before ممكن نجيب بعديها verb ing. example: before writing the composition she had made up some ideas.
أو before verb ing before يعني بعد before جبت verb ing والجملة التانية past perfect. طيب أنا ممكن بعد before نجيب إيه؟ نجيب noun. بعد before ممكن نستخدم noun، يعني ممكن أقول before the accident. Before the accident he had seen his father. يبقى هنا بعد before جبت ايه؟ بعد before جبت ايه؟ بعد before نجيب noun. اللي هو ايه noun هنا؟ the accident. وهنا before بتعتبر preposition حرف جر، يعني انا بعتبر before هنا حرف جر، يعني كده before بعديها ايه noun. طيب نكمل هنا مجموعة الرابط. عندي هنا it was only when و it wasn't until. it was only when و it wasn't until. دول انا بعتبرهم زي after بالظبط عشان ما تحصلش لخبطه، يعني دول equal after. بس ايه الفرق؟ ايه الفرق بينهم وبين after؟ ان في ذات معاهم هنا. ده الفرق، ان لازم يكون معاهم ذات. طب يبقى في جملتين، الجمله بعد it was only when او it wasn't until بتكون past perfect. الجمله بتكون ايه؟ past perfect. الجمله بتكون في الباست بيرفكت، والجمله اللي بعد ذات بتكون في الباست سمبل. هذا الاكزامبل it wasn't until اهي. بعد كده past perfect she had checked all the prices، وادي عندي that، ادي عندي ايه that. بعد كده الباست سمبل she bought the dress. she bought that dress. هنا till و until. نشوف ايه till و until. till و until هنا زي ما انتم شايفين في نص الجملة بيكونوا في النص، يبقى قبليهم في الغالب بيكونوا في النص، بيكون قبليهم past simple negative، past simple negative، وبعديهم past perfect positive، past perfect مثبت. Okay, I didn't give him a hand until I had made sure he was in a real fix. هنا يعني أنا بستخدم until. أنا ممكن أعتبر إن until زي after إيه موجودة بين الجملتين، بس هنا until بتبقى مسبوقة بالpast simple قبليها negative أهو. يبقى until يعني عندي هنا until قبليها past simple negative أهو، وأدي until وادي الباست بيرفكت البوزيتيف، past perfect positive. يبقى I didn't give him a hand until I had made sure he was in a real fix. نكمل مجموعة الروابط. عندي هنا hardly when، يبقى hardly when ده رابط hardly when مع بعض لوحده، scarcely when و no sooner than. يعني hardly معاها when و scarcely when و no sooner than. ليها structure معين. ببدأ بالسبجكت، بعد السبجكت بجيب had، بعد had أحط hardly أو scarcely أو no sooner. بس hardly و scarcely يبقى معاهم when، hardly و scarcely معاهم when. لكن لو no sooner هيبقى معاها than. بعد كده يبقى هنا hard، يبقى السبجكت had hardly والpast participle. الpast participle يبقى نلاحظ ان hardly هنا مكانها فين؟ مكانها جاية between had and past participle، ما بين had وبين الpast participle. ده لما نبدأ بالسبجكت ونحط when. بعد when الجملة فين؟ في الpast simple. بعد when تبقى الجملة عندي موجودة فين؟ في الباست سمبل. بعد when تبقى الجملة في الباست سمبل. يبقى أنا هنا نعمل اكزامبل عليها دي عشان مفيش اكزامبل معمول عليها دي.
نعمل اكزامبل هنا. يبقى I had hardly done my work when I went out. بعد هنا past perfect هنا يبقى subject بعد كده had اهو ده subject اللي هو I subject بعد كده had بعد كده hardly بعد كده done past participle. كمل الجملة. وهنا طبعا في when بعد when past simple تكملة الجملة. يبقى I had hardly past participle I had hardly done my work. طيب نشوف هنا hardly لما تكون في بداية الجملة. hardly لما تكون فين موجودة في بداية الجملة. hardly لو بدأت بهاردلي أو ممكن نبدأ بسكيرسلي طبعا أو نبدأ بنو سونر هيبقى في inversion. يعني had subject past participle يعني هاخد had الأول كأني بعمل question كأني هنعمل إيه question فهناخد إيه had الأول يعني had subject وبعد السبجكت past participle when في النص بعد when past simple. نمشي الجملة اهو يبقى هو بدأ بهاردلي بعد كده had الأول had I مش I had لكن تبقى I had ما دام بدأ بهاردلي يبقى subject بعد كده had I يعني عملت inversion ما بين السبجكت والverb. hardly had I heard their voices outside when ادي when التكمله بتاعت الرابط يبقى دي past simple. ادي ايه past simple. هنا لو استخدمت no sooner يبقى هنا هنستخدم ايه than. هنستخدم than. طيب نكمل كده الاكسبريشنز بتاعتي هنا في الباست simple. on عندي هنا ايه on immediately on immediately after دول كلهم بيجي بعدهم verb ing وبعد كده جملة في الباست سيمبل ing verb ing بعد كده ايه في الباست سيمبل اهو on هذه الجملة on seeing the fire she shouted for rescue. on هذه seeing ده اللي هو الverb ing والجملة الثانية اللي في الباست سيمبل shouted for rescue. on seeing the fire she shouted for rescue. يبقى ده النهاية بتاعت الجرامر بتاع يونت 1.